Salut mes amis, في نص جديد mes apprentissages. Le titre ديال النص ديالنا هو la pollution de l'environnement. كنتمنى بأنكم تصنتوا مزيان باش تحاولوا أنكم تقراو هذا النص مزيان. Donc نبداو. La pollution de l'environnement. Aujourd'hui, avec notre classe, nous faisons une angle sortie spéciale consacrée à la pollution de l'environnement. Notre professeur commence par nous montrer un grand panneau d'information destiné à nous sensibiliser à la pollution. Nous éditions les trois parties qui le composent. Sur la première, nous pouvons voir une usine qui recrache une épaisse fumée noire dans le ciel. Le bâtiment est grand et les couleurs de cette affiche sont très sombres. Sur la deuxième partie, une plage est représentée. Nous voyons un oiseau piégé dans du pétrole et visqueux. Il ne peut plus voler. Un poisson est mort à côté. Elle a pu avaler un morceau de plastique ou être intoxiquée par des eaux polluées. Une canette et un mégot ont été jetés sur le sable. D'autres déchets solides comme des sacs en plastique. Les filets de pêche abandonnés, des emballages alimentaires sont également présents en quantité inquiétante dans les océans. La troisième partie me montre un homme vêtu d'un t-shirt vert et d'un pantalon bleu dans une ville. Il jette un papier par terre. Les personnes qui font cela font preuve d'un manque de civisme inacceptable. Ces ordures peuvent ensuite polluer des rivières. Le professeur nous explique ces trois formes de pollution: la pollution de l'air, de l'eau et du sol. Elles peuvent être réduites si nous faisons attention à nos déchets. نحاول نشرحه باللغة العربية كما طلبوا مني كاع les amis. Donc la pollution de l'environnement, تلوث البيئة, de l'environnement. Aujourd'hui, avec notre classe مع قسمنا, nous faisons le verbe faire, لقد فعلنا une longue sortie spéciale, une longue خرجة طويلة مخصصة spéciale خاصة consacrée à la pollution. مخصصة, هذه خاصة, هذه مخصصة علاش
la pollution de l'environnement. La pollution de l'environnement. Notre professeur, notre professeur commence par nous montrer par nous montrer un grand panneau d'information destiné à nous sensibiliser à la pollution. بينت لنا un grand panneau. هذا هو لو بانو واحد الطابلو un grand panneau d'information ديال المعلومات مرسوم destiné à nous sensibiliser destiné عفوا ماشي مرسوم destiné تيهدف لنا à nous sensibiliser أنه يدير لنا التحسيس بالتلوث à la pollution. Nous étudions les trois parties. درسنا ثلاثة أجزاء كي لون كومبوز، ثلاثة الأجزاء اللي مناش كيتكون كما كتشوف. حاولت نكبر هاد التصويرة، ها الجزء الأول، الجزء الثاني، الجزء الثالث اللي حاولت نكبرو مبقاش ما تكونش ما بينش في الكتاب. دونك اشنو هما هاد البارتي؟ سور لا بروميير في الأولى nous pouvons voir كنستطيعو نشوفو اون اوزين، واحد لوزين، ها هو كيما تيبان لكم لوزين qui recrache une épaisse fumée اللي تيعاود يلوح ولا تيلوح شنو؟ une épaisse fumée noire، واحد الدخان épaisse هي غليظ سميك، دخان كثيف noir وكحل كحل dans le ciel في السماء. le bâtiment est grand، المبنى كبير. le bâtiment est grand et les couleurs de cette affiche، الألوان ديال هاد لافيش ديال هاد الورقه ديال هاد لافيش سون تري سومبر، الوان غامقه، تشوفوا بحال غامقه بزاف الالوان ديالو. كلشي الله يحفظه بسبب ديال هاد الفيمي ديال الدخان. سور لا دوزيام بارتي، هذا دوزيام بارتي، اون بلاج اي ريبريزونتي، زعما واحد لا بلاج، واحد الشاطئ اللي مظهور لينا. نو فويو ان وازون، تنشوفوا واحد الوازو واحد الطير بياجي طاح في واحد الفخ ديالاش دون بياجي دون دو بترول نوار اي فيسكو. بترول بترول كما كتعرفوا، بترول راه تيكون كحل، نوار اي فيسكو لزج اي فيسكو. il ne peut plus voler، ما صافي ما قدرش. هاد البترول هذا تيكون لزج وتيكون بحال الكولا. il ne peut plus voler، صافي باش كيتغرق. تخيل بانك كتشدي شي طير ولحتي في الكولا، صافي يتزدا، ما غاديش يبقى، تيكون هو ثقيل لزج بزاف، ما تيبقاش يقدر يطير. ان بواسون، ها هو لو بواسون، حوته. بواسون اي مور ا كوتي، ميته في الجنب. il a pu avaler un morceau de plastique، يقدر انه شنو يبتلع ان morceau de plastique، واحد القطعه ديال البلاستيك. ou être intoxiqué، intoxiqué أنه تسمم، يقدر يتسمم عن طريق par des eaux polluées، عن طريق الماء الملوث. une canette et un mégot، ها لا كانيت، ها الميغو، ميغو هذاك كارو، قطعة ديال السيجارة. ont été jetés sur le sable، أنه كانوا مليوحين sur le sable. d'autres déchets ودوطخ ديشي وزبل واحد اخر، ازبال وحدين اخرين سوليد قاصحين، كوم دي ساك اون بلاستيك، كالسيكان ديال البلاستيك، ساشيات ديال البلاستيك. دي فيلي دو بيش، هما دوك الشباكي دو بيش ابوندوني، دي الشباكي ديال مهجورين، زعما خلاوهم مولاهم صافي مبقاش بغاهم تسرقوا ولا هذاك هما يلوحهم. دي زومبالاج اليمونتير، دي زومبالاج اليمونتير ماشي زبل هذا، تعني دي زومبالاج اليمونتير بحال هذوك العلب ديال الماكله. كارثيه كنديروهم. سون ايغالمون بريزون، حتى هما ايغالمون، حتى هما انهم ظهروا شافوهم. بريزون اون كونتيتي انكيتونت، بواحد الكميه اللي هي بواحد الكميه اللي هي مثلا مقلقه، هي مقلقه هذيك الكميه اللي هي تدهشر فينا. دون لي زوسيون، في المحيطات، La troisième partie nous montre un homme
vêtu un t-shirt vert. في la troisième partie ها هي في la troisième partie كتبين لك واحد لوم مالو vêtu ان تيشيرت فيغ تيشيرت فيغ واحد تيشيرت نسكم خضر مالو لابس نسكم خضر اي دان بونطالون اي دان بونطالون بلو هو بونطالون بلو سروال زرق دون اون في فواحد المدينة il jette quoi un papier par terre لاح واحد الورقة ماشي لاحها في الأرض لا تير زيد لي بيرسون اسمعوا هاد النصيحة لي بيرسون كي فون سولا فون بروف الأشخاص اللي كيديروا هاد الشيء فون بروف كيديروا لنا الدليل على دان مونك دو سيفيزم على نقص المواطنة انيكسيبتابل هادشي راه ممقبولش سي زوديور بوف انسويت هاد الأزبال هادو بوف يستطيعون بوف تقدر انسويت بالتالي بوليي دي ريفيير يلوثوا لنا الأنهار لو بروفيسور نو اكسبليك الأستاذة هنا اللي تنشوفوا الأستاذة شرحت لنا سي تخوا فورم ثلاثة لي فورم دو بوليسيون ديال التلوث لا بوليسيون دو لير التلوث ديال الهواء دو لو التلوث ديال الماء بوليسيون دو لو هادو بقى يديرو التكرار تيديروها بوليسيون بقى يديرو الفاصلة لا بوليسيون دو لير دو لو ديال الماء اي دو سول ديال التربة ils peuvent être réduites يقدر هاد لا بوليسيون زعما être معناها تكون ناقصة تنقص لينا علاش انت سي إذا نو فيزون اتونسيون ا نو ديشي إلا درنا الحذر من الأزبال ديالنا إلى هنا ينتهي النص ديالنا وهادشي اللي كنستافدو من هاد النص هي عدم رمي الأزبال ديالنا واللي عنده شي زبل كيما تيخليوها يحتفظ به تا يلقى البلاصه فين يلوحو البلاصه المخصص القمامه لي اون فرونسي سي لي بوبيل يلوح لي ديشي ديالو لي زوردور ديالو هنا بين البلايص ديالهم نقي حتى في الاقسام باش كنكونوا في القسم ديالنا نقي الاقسام ديالي الزبل نهزو من بلاصتي دخل تحت القيماطر نجمع الازبال ديالي ماشي لا راه دخلت لقيت القسم ديالي موسخ راه كان واحد داخل لي لا انا ما نهزش هادشي انت والشخصيه ديالك انت والعقل ديالك خاص دخلتي لقيتي بلاصتك انها نظيفه راه مزيان ما لقيتيش نظيفه نظفها راه المش ولا الكلب فاش تياكل راه تيلحس كما تنقولوا بلاصتو تيقادها لا خاصنا نقادو الا قاديت انا بلاصتك وجا داك القاد عاوتاني وجا وريح فيها وقادها غادي تبقى ديما مقيم وغادي تبقى ديما ما تنهضرش على المدارس الا طبقتيها شي في المدرسه وخرجتي طبقتيها برا غادي يولي عندنا شعب بانه تيحترم شي حاجه سميتها النظافه هذا راه هو البرانسيپ ماشي علاش انا ما نلوحش الزبل وهذاك تيلوح هذاك راه الله يهديه منك ما تعرف انك ما تتلوحش الزبل ويشوف شي واحد يتعلم لك ويشوف الاخر ويتعلم وغادي يهكا راه منا راه الا تغيرتي انت وانت وانت تنتغيروا كاملين ميمكنش نتغيروا بدقه واحده المهم الى هنا ينتهي درسنا الى نص جديد ان شاء الله الى اللقاء